السلام عليكم. كاين واحد العرض مهم بزاف لكل المقاولين في المغرب. الا كنتي باغي تشري تجهيزات لشركتك دبا تقدر تستافد من اعفاء من الضريبة على القيمة المضافة، يعني ما تخلصش TVA. هادشي غادي يخليك توفر فلوس بزاف باش تطور مشروعك بلا ما تضغط على الكاش ديالك. شنو المعنى ديال هاد الاعفاء؟ اجي نقول ليك. وشكون يقدر يستافد من هذا العرض؟ الجواب هو جميع الشركات بلا استثناء، سواء كنت عندك مشروع صغير، متوسط ولا كبير. دبا تقدر تشري تجهيزات بلا ما تخلص TVA، يعني الرأس مال ديالك غادي يبقى عندك وتركز غير على النمو ديال شركتك. شحال من مرة بغيتي تشري تجهيزات لمشروعك ولكن TVA كتحمقك؟ دبا عندك الفرصة باش توفر فلوسك، ما غاديش تخلص TVA، الفلوس ديالك تبقى عندك وتقدر تستثمرهم في حاجات اخرين. هذا العرض هو السر باش تولي عندك سيولة بلا ضغوطات. طريقة الاستفادة سهلة بزاف. واحد، تشري الأجهزة ولا المعدات اللي بغيتها، تدخلها في الأصول ديال الشركة، تدفع الطلب باش تاخذ الإعفاء ديالك، وهاني عليك، ما تخلصش TVA. تخيل معايا عندك معمل صغير وباغي تشري ماكينة جديدة ولكن TVA غادي تضرب لك الميزانيه. دبا مع هذا العرض كتاخذ الماكينة بلا TVA، يعني توفر فلوس باش تخدم بها فحوايج خرين. الربح واضح وصريح، ما كاينش علاش تفوت هاد الفرصة. إذا كنتي باغي توسع مشروعك، دبا الفرصة جات قدامك باش تستثمر بلا TVA. دخل للموقع الرسمي ديال Finance Allow وسجل دابا.